ما كيعرفوش بأن هذاك الإنسان اللي هابط داك الشهر راه 11 شهر وهو ما عايش في دارو. الناس هنايا في أوروبا راه كيخرج من 6 الصباح حتى 6 العشية، عاد واش كيرجع لدارو باش يقدر يخلص كراه، ياكل، يشرب، يلبس، عاد باش يوفر باش ملي يكون هابط للمغرب يكون عنده فلوس ديال ال transport، ديال ال bateau، ديال l'essence الا كان داير طوموبيل، ديال الماكلة في الطريق، ديال الكادوات باش يهبط معاه. هذا باش خصو الفلوس باش يدوز داك الشهر اللي عنده تما في المغرب. الناس شنو كيديروا؟ كيسحب ليه هو راه عايش بحال هكاك، اللي كيهبط كيبدا يمشي للقهاوي، يمشي ياكل هنا، يمشي للبحر، كيبانوا ليهم راه الناس بحال هكاك عايشين في اوروبا. الناس راه تما الا ما كانش عندك الدراع في اوروبا وكتخدم كدمر ديال بصح، تعوش على راسك تمشي vacances. وتا في المغرب الناس كيبقاو العام كامل هما خدامين، حتى كيجي داك الشهير كتلقاهم اللي صحاب كازا راه طلعوا لطنجة، الشمال، ها طنجة، تطوان، ها الفنيدق، ها وصحاب الشمال كيهبطوا للداخل وهي غاده. والناس اللي عندهم فلوس ديال بصح راه كيهبطوا كيطلعوا لاوروبا كيدوزو vacances. ايوا هادشي اللي كاين. شحال نقول لكم حتى لهنا بركة عليا. انا جربت هاد ال live، المرة الجاية ان شاء الله وندخل ندير لكم شي live طويل نهضروا على شي موضوع ان شاء الله. الله يهدينا على نفوسنا. خليت لكم الراحة، السلام عليكم حتى شي مباشر ان شاء الله، يكون جديد، يكون شي موضوع جديد ان شاء الله. السلام عليكم، خليت لكم الراحة وشكرا سفيناز ونوال، شكرا لكم بزاف. كم اخر من هادشي؟ سفيناز، OK. إليا جمانة. هاد الغوط راه ما عنديش انا هنا في الدار، حدايا واحد التركي كيهضر مع ولادو بحال يضارب. يلا السلام عليكم، شكرا لكم بزاف، bye bye. وانا والفينك ملي كيطفيو ال live. ويلي با خليتها حسنة. انت منين كيطفيو هاد العجب؟ يمكن غنطفي التليفون كامل. ما هذا الذي أراه؟